يقولون لي فيك انقباض، وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجما. أرى الناس من داناهم هان عندهم، ومن أكرمته عزة النفس أكرما. يقولون لي فيك انقباض، وإنما رأوا رجلا عن موقف الذل أحجما. أرى الناس من دناهم هان عندهم، ومن أكرمته عزة النفس أكرما. ولم أقض حق العلم إن كنت كلما بدا طامع صيرته لي سلما. وما زلت منحزما بعرضي جانبا، عن الذل أعتد الصيانة مغنما. إذا قيل هذا منهل قلت قد أرى، ولكن نفس الحر تحتمل الظما. أنزيهها عن بعض ما لا يشينها، مخافة أقوى للعدا فيما أولما. فأصبح عن عيب لئيم مسلما، وقد رحت في نفس الكريم معظما. وإني إذا ما فاتني الأمر لم أبت أقلب كفي إثره متندما. ولكنه إن جاء عفوا قبلته، وإن مال لم أتبعه هلا وليتما. وأقبض خطوي عن حظوظ كثيرة، إذا لم أنلها وأنفر العرض مكرما. وأكرم نفسي أن أضاحيك عابسا، وأن أتلقى بالمديح مذمما. وكم طالب رقي بنعماه لم يصل إليه، وإن كان الرئيس المعظما. وكم نعمة كانت على الحر نقمة، وكم مغنم يعتده الحر مغرما. ولم أبتذل في خدمة العلم مهجتي، لأخدوم من لقيت لكن لأخدما. أأشقى به غرسا وأجنيه ذلة؟ إذن فاتباع الجهل قد كان أحزما. وإني لراض عن فتى متعفف يروح ويغدو ليس يملك درهما. يبيت يراعي النجم من سوء حاله، ويصبح طلقا ضاحكا متبسما. ولا يسأل المثرين ما بي أكفهم، ولو مات جوعا عفة وتكرما. فإن قلت زند العلم كاب، فإنما كبا حين لم نحرص حماه وأظلما. ولو أن أهل العلم صانوه صانهم، ولو عظموه في النفوس لعظما. ولكن أهانوه فهانوا، ودنسوا محياه بالأطماع حتى تجهما. وما كل برق لاح لي يستفزني، ولا كل من لقيت أرضاه منعما. ولكن إذا ما اضطرني الضر لم أبت أقلب فكري منجدا ثم متهما. إلى أن أرى ما لا أغص بذكره، إذا قلت قد أسدى إلي وأنعما.